ما تاخديش الراي. اصبر. Google play جليل باليرمو music. ما ولات ما تعرفش جليل باليرمو. تعرفوا تعرفوا تسمع فيا كاع ماشي. Playing Jenny Palermo on YouTube Music. عرفني هذه، تعرفني. لا، صح، انا صح. هذا صح جليل باليرمو، جليل باليرمو تاع الشيشه. Io non ci credo ancora che tutto è successo vero, ma guardi tu specchio e non ci vedo. Dico forse non sei tu, forse non ragiono più, dico proprio a te non ti pensavo, non ti sognavo. OK Google, play جليل باليرمو feat ديدين كلاش. ديدين كانون 16 ماشي ديدين. Okay, attention, acoustic by Charlie Puth. Playing on YouTube Music. انت مهبل. لا جوجل راك تطلقي في حلاوتك. OK Google. وراح نزعف عليك. Play جليل باليرمو feat ديدين Alright, كانون here's 16. Jenny Palermo on Yeah, YouTube Google. Music. OK Google, play جليل باليرمو feat ديدين كانون 16. Okay, No Stop by Jalil Palermo. Playing on YouTube Music. تبع ما الشيخ. ديرلكش دوك دير لك هذيك. تبع الشيخ non stop ورانا top الى قولي دخلنا الراي. Google. Make max. ايوا ماكسيمو. يا قلبي قلبي ما صبر. اسمها الاغنيه هذيك تاع اوه اي شات، عطونا كاش recette يا بنات، بنات عطونا recette شابة ورانا top يليق نديرو non stop. Frites omelette، ديرو frites omelette، ديرو frites omelette باللوطة. الحوت اندومي، لا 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 لا، ما ماكلة تشبع عليك، خلوني من اندومي والجهات هذوك. بلوطة ما يعرف والو يا ودي، جبتو ما حصلت به. والله يا خالتي غير كون جا وحده هذا كون جا وحده كون داوها للحبس. مملحات. اللي دخلت الطوموبيل. دير برك. قطعها طريق انا نقطعها. Frites omelette. OK Google. تاكوس. Stop music please. دير تاكوس، دير les crêpes. ايه صعبوا شويه في الفيزا، ماشي صعيبه الفيزا، ماشي كاع صعيبه الفيزا l'équipe. شو انت وزهرك طيب؟ البيض اسهل حاجه، والبيض حلال ولا حرام؟ عباك بلي حرام البيض تاع هنا، لا غصبح قال لي واحد المصري. اه. قال لي البيض حرام. علاه؟ ما على بالي. زيدوا سردوك. ما على بالي، قال لي المصري يمشي صباح البارح كي شريت الساندويتش هذا. اه هو بك على قالها لك. قد شافك باللي مبعر. قلت له اذا عندك frites omelette، قال لي لا لا، قال لي، قلت له اذا عندك البيض دار لي frites omelette، قال لي حرام البيض. قد شافك باللي تيوهي كاع ما تعرف والو. او تيتك واحد يقول تيقول لك البيض حرام، تامن انت مواطن عادي. واش نديرو ليك les quiches؟ ايه حوته كبيره في الفرن، وين حنجيب لك حوته كبيره في الفرن؟ اومليت، سلطه، دير مقارون، مليحه مليحه مليحه. انا راني نخمم في un gratin شباب l'équipe، واش رايكم نتوما؟ زيد فريتات، اومليتات، زيد واش كاين؟ مقارونه، تشكتشوكه، خلينا منها تشكتشوكه. هوك شفنا شي واحد في نيويورك ياكل تشكتشوكه. جيبوا طماطيش والبيض واندومي، ترقلوا الدعوه، خلينا منها. Frites omelette، frites omelette، frites omelette راهي دايره ال succès، frites omelette في les commentaires. زيد واش كاين ثاني؟ فريتات اومليتات. زيد وش كاين؟ اللهم ارزقني، واحد مصباح يكتب اللهم ارزقني من حيث لا احتسب، ça fait plaisir. وش كاين l'équipe؟ ديروا les pâtes au thon. او سارة كوين، يعطيك الصحة، فكرة جميلة. وال thon حلال هنايا؟ non بويض هذا. خاوتي هو كان sérieux في الحوت، والله راني عارفها، هو كان sérieux. دوكا زعما هو يقول لي thon حلال هكذا باش يكوفريها، normal ما تعرفش الحوت باللي حلال. ام قالوا لي طلع application تاع code-barres اللي تبين لك حلال ولا حرام. قال لي كاين application تسكاني code-barres. اشري عظم، وش مع عظم؟ اشتري بيض مع شوي فلفل وطماطم. موحى تقبتها، موحى تقبتها. راني نقول لك 3 ايام ما كاينش، تقول لي اشتري بيض مع فلفل. OK Google، play music. انا فلفول واحب الفول. OK Google. Okay, playing for the play music. انا فلفول واحب الفول. Playing on YouTube Music. هذه انا فلفول تاعهم. OK Google، stop music. OK Google، stop music. OK Google، play Arabic kids music. انا فلفول واحب الفول. Sure, shuffling the YouTube Music playlist called Baby Arabic Songs. يجري يلعب يأكل جزرا كي لا يتعب. ألف أرنب، ألف أرنب، يجري يلعب، يجري يلعب، يأكل جزرا كي لا يتعب. باء بطة نطت نطة وقعت ضحكت منها القطة. باء بطة نطت نطة وقعت ضحكت منها القطة، وقعت ضحكت منها القطة. تاء تاج فوق الرأس فيه ذهب. OK Google، stop music، stop، stop music. هاك ديري باك، قلت لك ديري لي فلفول، درتي لي الارنب فوق الملعب. معليش، واش نديرو دوكا؟ صح، كملوا les commentaires، هما كومونتيو بالعقل بالعقل، ماش قادر نقرا. هي كومونتي واحد واحد، علاش راكم تجروا في الاخر؟ كومونتي بشويه l'équipe. سباغيتي خلينا منها، بيض والتونه والفرماج، فريتات اومليتات. يا مشكلة عويص يا l'équipe. اللي مازال ما شافش story كيفاش تبحرت يدخل سناب يفهم بلي صح تبحرت، اقسم بالله ما مخدومه ما والو، غير صح تبحرت l'équipe. اسمع، نهبطو نشرو. اه l'équipe، ما شوف شحال التليفون. Bien، تليفونهم chargé. L'équipe، راحو نشرو واش نطيبو. دوك نلحقو تما نصور لكم، قولوا لي واش نشرو، parce que ما نقدرش نعرف واش عندهم، لازم نروح نشوف. Bon، شعري كولومبي رجعوا لي كارثه، نخمم حفبو à zéro direct، parce que تقبلنا الفاميليا هذاك تقبلنا من الاخر، كولومبيا تقبتنا. نرمي بكوبا تاع بكري، شعري طالع ما نحبوش هكذا، mais bon، نروحو نشوفو واش، لا، نروحو نشوفو واش لا في السله. هيا نذهب قبل المغرب. اروح هاي. انا الطبلوط هاي. راك دير مونتاج تاع فيديو الزوج في الجزائر، فهمت علاش راك دير مونتاج؟ ما عندها حتى معنى واش راك دير دوكا. Accélération, virgule, petit pont. Frappe Kylian Mbappé. نعاودو فيديو. الله يبليغ. Accélération, virgule, petit pont. Frappe Ousmane Dembélé. L'équipe زعما فين راكم؟ شكون اللي دي Ballon d'Or؟ في رايكم شكون يدي Ballon d'Or؟ بدون عواطف. تقوليش راحت، ما تقوليش راحت، يا ربي ما يحبسش الله، ربي ما يحبسش الله، لا تحبس، يلا بيرحم بابك ما تحبس، حبست بزاف اليوم، يرحم بابك ما تحبس، يرحم بابك ما تحبس الله، مشي وقتك كاع، حبس حبس l'équipe ولا لا؟ لا ما نشوف روحي، راني كاين ولا ما كاش؟ راني نبان جماعة ولا لا؟ لا الحمد لله، الحمد لله مازلني عايش، الحمد لله ما تكباش. شكون قابل les connexions في نيويورك ثقيلة. اتصالات الجزائر سمحوا لنا كنا غالطين فيكم، اقسم بالله غير كنا غالطين فيكم يا اتصالات الجزائر. انا بصفتي كريم الجزائري كاكسريم لايف اقدم اعتذار رسمي الى شركة اتصالات الجزائر، parce que connexion في نيويورك بزاف ضعيفة par rapport للجزائر. L'équipe نروحو نشوفو واش كاين، نمسحو كاميرا. ايوا بلوطة. هاي حومتنا، حومتنا جميلة جدا، وراح تصب الشتا جبل ربي دوكا. L'équipe كاينه supérette هنا غير هنا، دوك اللي حقوا قولوا لي واش نشرب، قولوا لي دا حلال ولا حرام، parce que مانيش نفرق. بلوطة، بلوطة l'équipe، بلوطة راك في عامك، بلوطة راك في عامك حبيبي. انا vrai مانيش في نهاري شريك. بصح حومتنا هادئة باللوطة، كي جاي يسكن فيها واحد كيما انت اللي تولي ماشي هادئة. انا عرفتها. حلوين. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا مهنيين. Bon ولينا للدار، راني جيعان كبير، راح نمشي لل supérette نشوفوا نقدروا واش داير. L'équipe شحال الساعة في الجزائر؟ الزوج. هذا كيف كاينه الهبطه هذه، كاينه supérette لتحت تحت. تشوف تحتها تحتها à gauche كاينه supérette. كاينه هبطه دوكا. لازم نقرا شوية الشات باش نعرف واش راكم تكتبوا. يتصب الشتا عليك بغيت تبان لكم عيشتيوا. دير stop، هو قريبة قريبة، ما كان لا stop غير هنا. روح بيبي بال vélo شوف الناس الرياضية، شوف. دوك يعيط باش لا vélo هو يطبعها. شوف الناس الرياضية. كيف اخويا باللوطة؟ شو الاخضرار شحال؟ شو شحال كاين اخضرار؟ احكينا على يومك الجميل او الاخضرار. احكينا على يومك الجميل اليوم. خوتي عندي خلاصه، شتو كريم كي ما يتبعنيش كيف صرا لي اليوم؟ هذاك شحال ما تبعنيش زوج سوايع. انا وصلت قبلك للدار. بس 5 دقايق راه تصوتي في الصوت تمشي في الطريق انت بنادم. ما تبعنيش نهار. لا قاعد ماشي نهار، زوج سوايع، زوج سوايع تجرجر في الطريق. عيط لي راقد في الارض. معلق على بالي ما تعبيد حسيت الطوموبيل. معلق على تاع الجزائر الناس يشوفوا فيها. شوف كي ما تبعنيش اخضريه. اخضرار. صور لهم اخضرار، هذا واش انا مخصوصين خاوتي في الجزائر. كي تحب تبروزي صاحبي غدوه روح ضربها بتكسيله هنا. عندك بالزوج الخمسة ضربها بتكسيله. خلاص حقي تاع الشمس ديتو اليوم في الماتش. c'est bon ديت حق c'est bon. غدوه ما تحلوش انا كحل مش كيما انت. انا شوية نولي. ذيك يبان لحقنا. هاي ليك. طرقت. راحوا نضربوا قلاع واش نشرو. واحد كاش ما يطيب قبل ما يبدا يودع. واش نشرو دائما؟ واش هو يدور في راسك؟ ما بعديش لازم تشوف باش تعرف، لازم تشوف تعرف ما تدريش. Target عباك كاينه وحده بعثت لي قالت لي ما تشروش على ال Target غالي. غالي؟ وين نشرو ماله؟ ولا هذا واش عندنا؟ اسم نسيت. ولا هذا واش عندنا قدامنا؟ عطاتني اسم نسيت. ديك الشتا تاعهم انتيم. والله. شحال رانا في ال live جماعة؟ 23. وين الدخلة تاع ال Target هذا؟ دخلوا عند هذا بالك هذا مليح. Dollar Tree هذا. كاين واحد اخر. شكون خير Target ولا هذا اللي كان؟ الناس اللي يعرفوا. دخلوا عند هذا. هاي مكتوبة Home Food. Home Food. يا اخو هذاك بزاف نتبحروا يبيعوا فيه الماعن يبيعوا فيه المخايط كل دوروا فيه يا دخلنا هذا تدخل يبقى. ماك حاب الدور انت ماكش حاب نولوا للدار ناكلوا ياك. حاب الدور لهنا. تضرب سمانه ما كليتش كي جات اليوم. راني ماشي بزاف يا اخو عييت. رجليا طابو نمشيها اللي كاين. اللي حاب كيفاش ما على بالي. اللي حاب سباح ما يقول اح. ايوا. خوتي شو هذا؟ واش نديرو عشا ولا غير sérieux؟ والله يا خوتي انا عباك شي بينت لي، انا قلت نشرو حاجة هذيك تاع حوت ولا نقليوه، وعندهم les frites، عندهم les frites يتقلاو direct. نقليو هذا. ديك هي الحوت فريقوات normalement. نديرو congelé نتايا. نديرو ماشي congelé يا خويا، يجيبوه الصباح هما. جيبوه الصباح congelé خو، congelé دار المرض خو، شباه. ها. حط المرض. انا ناكل كلش، ما عنديش مشكل. تاكل congelé كلش. عنده سمانه congelé ناكل. ربي يهديك اخويا، صح دوكا جبتني هنا نريحو ندورو. خش روحك. شاف ريحو ندورو نضيعو وقتنا، ما عنده chariot صح كيما نتباع. ايه انت ما عليك، جبت chariot كيف؟ ها روح شوف. اجري. اصبر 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 اصبر. ما يشاش. شدي شدي. ها مش normal، لازم نديرو له شغل بلاصة الشامبو باش ما يزغدش. فتوح كاع دور شوية هكا. لازم نسوقو بالعقل ما. صوب بالعقل ما والو، الا كنت تفيكسا خلاص. زي كيف هاي بيها هكذا. شت اصلا نضرب بالله بصح هذا ماش. أربعة. عاودنا هكا خير، باش ندي التليفون نوريوكم. مليحة مليحة. الناس الانستغرام العزاز. Bon l'équipe، السلام عليكم. Bon حلوين، احنا عدنا في ال chariot هذا، انا في ال supérette دوكا. هذه كما كتشوفوا نصور لكم les produits و les prix من الفواكه ولا بعد ندوزو. شوفوا شوف خير خير خير. يا كيف مليحة connexion، اصبر دقيقة. خضراء يا خويا. ماشي كاي خضراء، ما عندها حتى علاقة خضراء ولا لا. شو ما عندها حتى علاقة؟ انا داروها مال شو هم فرامج. صح اصبر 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 اصبر. ما تقلقش ما تقلقش، نروح نشوف. اصبر يا خو. اروح اروح. اصبر اصبر. اروح نعطيك نصيحة. هاليك viande hachée هاي. هيا شوف هذا. كيف الحال؟ شوف فيه بيض. لا لا، هذه الشحمه خو، هذه. جيبها اللحم هذه. مسخر بيا. Breakfast. شاد شاد شاد، اهضروا معاه. كيفاش نعرف؟ بلي حلال ولا حرام؟ كيفاش نعرف؟ قالوا لي marqué H ولا K، H ولا K. ماشي حلال، حلال تلقى لا griffe. على بالك يا اخو، وين على بالك؟ حلال. هذه تاع الكبش. هو حلال، مش فاهم concept تاع حلال، مازال ما فهموش. هذه les côtelettes تاع الكبش. حلال، حلال. ديك الله يبارك، ضربوهم ب les frites يا ولدي والكيتشوب. ما كنت معول على خلاقها، معول نضربوا الحرام تاعو معول. يا هيا قول لي هذه دوكا واش حرمها؟ هذه مليحة l'équipe. اروح ما تقلقش، روح نعطيك نصيحة في او الدجاج. او الدجاج. لا اصبر اصبر. حرام. عيط عيط. يا واحد في حالة كل بالله بالطعام شريف. لا لا ندلع ندوه بالقشر، نبقاو نديرو في السبل ندوه بالقشر. خوتي نبقى نعلم فيه انا يقضي اروح اروح سوق مصر. لا يا بيت حرام قال لي مصر يصبح البارح. ناكل انا حرام. انا ناكل حرام. تجيك لا هذه حاجة اللي دايما. صح. شو حليب مندوش قهوة وصباح. ولا غير مليح قهوة وصباح. قول انا فريق كلش وخصنا غير قهوة وصباح هذاك قهوة حليب. اروح. انا فريق كلش. هاي البيتزا ديرها في الوقر طيب هذه. بيتزا ترميها طيب. وين كاش نطيبوها؟ بال four تسخنها برك في ال micro-ondes. شوف في ال micro-ondes. يا قاعدة تريح تمشي فيها هكذا شغل الليل وانا شنو ناكل. لا خويا راك شي تاكل راني فصل. روح بقى تهضر راسك. بصح بزاف عجبتنا ال marché هذا كبير. ندورو غير جهة تاع ال food يا خويا. دوريتوس تاكل دوريتوس. هذه وشنو sauce maison. حق شريف les chips تبهدل. white sauce كيفاش شيبس يا ناكلش خويا؟ les chips انا خو. white sauce white sauce هذه sauce blanc. وشنو هذا؟ كول كول هذه الاخر. لا شو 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 خالتي قال لي ما ناكلش شيبس وش رايك؟ رجعها رجعها. ولا غير مليحة هذه. marché بلو. رجعها هذه لازم لها صوالحها. واش بصوالح ثاني؟ فيها اموراتها هذه. هذه هكذا ما ناكل والو. تقلق تقلق يا بنادم. هذا واش كاين rayon تاع ال food. ايوا المقارون تعال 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 تعال. نديرو مقارون à la crème. ايه نديرو مقارون فرماج. ما نقول لك à la crème نعطيه لك. مقارون فرماج. هاولي. انا جيت نيويورك باش ناكل مقارون فرماج. واش ياكل حنوني يقول لي هاي. خوتي بدا عفسه تشبع هكذا كيفاش مقارون فرماج؟ واش ناكلوا اللحم؟ تماشي فرماج ولا vache qui rit ومقارون في الماء وراح ناكل. شنو vache qui rit يا بنادم؟ تاع بالك باستا هذه بلاين تروح تاكل باستا في طاليان تقام لك 60. ودي هذا يا خوتي عيان. هذا خليه خليه ما تجيبوش خلاص. جيبو باش ما تجيبوش. خسرت لي النية، خسرت لي النية ما نطيبوش. النية خسرتها لي. شنو؟ ديك الحوت. les frites تبقى شنو les frites. جبتو les frites نقليوهم direct. هذه حاجة اللي باينة يا الحاج. Faster than you. عندي زوج. ها؟ لا واحد واحد. سيي وهم تساهل. قال فريد خاوتي كل فريد فتبع عندهم. صار. صح. يعطينا ايش كاين؟ صح. اوه هاي الكروبه هاي الكروبه هاي الكروبه. اصبر. حطها حطها حطها. صح. اي ولا تعطيك مشكلة تاع الحرام. لان الحرام فيها دي فاكهة. جبت وحده لا مون. جيب وحده مون. يا بابي الله. هذيك اللي ناس. بالك شنو نجيبو فرماج. لا واش انا حنديرو خاوتي؟ ناكلو الموجود. فاهم؟ خاصني نشرب sorry. نشرب فريكو. صح. واش ندو فرماج. واش دي فرماج شنو تحب تاكل؟ وين راهو؟ يا خو دوكا اذا حنديرو فيها كراتان. كراتان كاين les lasagnes وقيلا.